من هو أخيارها هذه الأمة. اسمعوا حديث الذي رواه البخاري عن عثمان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ومن فقه وقراءة القرآن قارئه له بكل حرف 10 حسنات. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما يدعو به آخرين. لا ريب فيه إن الله يرفع بهذا الكتاب ولصاحب القرآن أجر عظيم في الدنيا والآخرة. يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا. وإن منزلك آخر آيات لا تقرأوها والآخرة. يقال